أهلا بيكم في الحلقة الثالثة من Commercials for Branding اللي احنا بنحاول نعرض فيها إعلانات ونشوف طريقة عرض الإعلانات دي لمنتجات مختلفة، بحيث إن احنا في كل إعلان نستفيد من تخصص معين أو نقطة معينة نقدر إن احنا نستخدمها في عرض المنتجات اللي احنا بنقدمها، سواء عرض مكتوب أو عرض مسموع أو عرض على الويب سايت أو عرض على السوشيال ميديا أو حتى عرض من خلال ممكن فيديو صغير بنعرضه. ولكن الأهم إن احنا بنركز على العناصر الأساسية اللي الإعلانات دي بتركّز عليها، بحيث إن إحنا نطوّر بيها الهوية بتاعتنا أو الرسالة بتاعة المنتج اللي إحنا بنقدّمه. إعلان النهارده بتاع UPS Store وUPS Store حاجة زي FedEx زي DHL، هي package delivery company أو package delivery stores يعني موجودة all over the world أو على مستوى العالم، بتحاول إن هي تبعت الحاجات للناس mailing وpackaging and so on. ولكن إزاي عرضوا الفكرة بتاعتهم وإيه العنصر اللي حاولنا إن إحنا نطلّعه من الإعلان ده، بحيث إن إحنا ممكن نستخدمه في طريقة عرض المنتج أو الخدمة اللي إحنا بنقدّمها. تعالَ نشوف الإعلان مع بعض وبعد كده نرجع نتكلّم عليه ونعرف إيه هو العنصر ده. Can you believe all the ings we fit under one roof? We're here to help your small business any way we can. Every ink for small business, all in one place. The UPS store. Everything for a small business in one place. أعتقد الفكرة اللي بيحاولوا إن هم يposition it في الإعلان ده هي فكرة التخصُّص. UPS store مفتوحة للناس كلّها، ممكن أي حد سواء بقى عنده small business أو ما عندوش business وعايز يبعت حاجة، عايز يستلم حاجة، ممكن يستخدم UPS stores بشكل عام. ولكن الpositioning اللي هم عملوه هنا إن هم حدّدوا الsegment اللي هم بيخاطبوها أو حدّدوا الsegment اللي بيقدّموا لها الservices بتاعتها. هل ده معناه إن لو في ناس ما عندهمش small business ما ينفعش يشتغلوا على UPS أو ما ينفعش إن هم يستخدموا UPS services أو facilities؟ ولكن في الإعلان ده هم حاولوا يخاطبوا الbusiness owners أو الsmall businesses إن إحنا بنساعدك وبنقدم لك أي حاجة أنت عايزها، أي حاجة ليها علاقة بالpackage delivery إحنا بنحاول نقدمها لك عشان نساعدك إن أنت تطوّر وإن أنت يعني تزوّد من الأرباح بتاعتك وإن إحنا نكون معاك في الرحلة. دي فكرة The UPS Store، ده فكرة الإعلان ده، هي فكرة التخصُّص. لو أنت عندك منتج أو لو أنت عندك خدمة، لو أنت شايف إن أنت بتحاول تخاطب ناس ومش محدد مين الsegment اللي أنت حابب إن أنت توصل له أو تكلمه، مهم جدًا إن أنت تحدد الsegment أو تحدد مين المجموعة اللي أنت حابب تكلمها وتخاطبهم بشكل مباشر، لإن هم دول أكتر ناس هيسمعوا وهم دول أكتر ناس هيبدأ كلامك يلفت انتباههم. شكرًا ليكم وأشوفكم في الحلقة اللي جاية من Commercials for Branding. مع السلامة.